رحلة في العالم الداخلي للمدمن. هل يعقل أنني أحمل بداخلي كل الذي رأيته في حياتي؟ إنه لأمر مروع حين أفكر أن كل تلك المشاهد والكتب والأهوال والإشراقات قد كدست في عقل واحد. إيميل سيوران. الأمية الانفعالية والخرس الشعوري. نحن أبناء تلك الحياة المظلمة، نشعر بكل شيء، لكن يصعب علينا وضع الإحساس بكلمات، فنخجل لكوننا نفهم لكن نعجز عن التعبير. مكسيم غوروكي. وأول ما نلاحظه في الصعوبات الداخلية عدم قدرتنا على التعرف أو قبول أو تحمل أو تنظيم مشاعرنا. مشاعرنا تلك الطاقات الأقرب إلينا والتي لا يخلو منها عالمنا أبدا. تلك هي الخبرة الأصعب في تجربة الوجود بالنسبة إلينا. لدينا أنواع مركبة من الخلط تصيب جهازنا الشعوري. الخلط الأول هو الخلط بين المشاعر والأفكار، فنحن لا نعرف كيف نفرق بين مفرزات التفكير ومفرزات الوجدان، فنستخدم لغة الإحساس في غير مكانها. أنا حاسس إن الامتحان هيكون سيء، وحاسس إني هسقط، حسيت إني فاشلة وإنه مش مقتنع بيا، حسيت إن مديري بيفكر يمشيني ويجيب فلان مكاني، حسيت إني مش مهم بالنسبة ليها. فتلك جميعا ليست مشاعر أو أحاسيس، وإنما أفكار محضة تأخذ في لغتنا محل المشاعر. فما المشكلة في هذا الخلط إن كان مجرد خلط لغوي؟ إن لهذا الخلط أثرًا بالغًا وعميقًا، فلكل منا طريقة مختلفة في التعامل الصحي. فالمشاعر أول إدارتها في التعرف والقبول لها كما هي، بلا حكم ولا صراع ولا محاولة للإزاحة أو الرفض. المشاعر كالأطفال تمتلئ بالغضب والحنق الإضافي إذا لم نعترف بنسبها إلينا، فتسير في صدورنا كلقطاء سفاح تم إلقاؤهم رفضًا لوجودهم، فيحملون هذا الثأر ويعودون إلى الانتقام. فإن كنت حزينًا ورفضت حزني سيتضاعف، لأنه سيصير حزنًا مصبوغًا بقلق إضافي وغضب وتأنيب لذاتي، ولسان حالي يقول: لا ينبغي أن أكون حزينًا، أنا ضعيف وهش لأنني متأثر إلى هذا الحد. وهكذا، فتلك الدفقة التي اعتبرتها سلبية من الحزن صارت بسبب الرفض مزيجًا من الحزن الذي يمثل المشاعر الأصلية، وقد أضيف إليه الإحباط والغضب والتأنيب والذنب، المشاعر الثانوية، فصارت مشاعري أكثر تركيبًا وتعقيدًا، وبالتبعية أصعب في إدارتها وتنظيمها. أما الأفكار فلا بأس بمناقشتها ومصارعتها ورفضها وتنقيحها وتعديلها. وهكذا، فإن الخلط بينهما يجعل المشاعر التي وجب العناية بها بالقبول تعاني من معاملة الأفكار بالرفض والمناقشة ومحاولات التغيير القصرية والتنقيح الفوري. والأفكار التي هي محل النقاش تدخل حرم المشاعر وتحتمي بمعبدها وتتقنع بأقنعة من شعور وتتترس وراءها وتتخذها درعًا للحماية. فإن نوقشت أفكارنا شعرنا بالجرح الشعوري والهجر وعدم التعاطف. الخلط الثاني، الخلط بين المشاعر وبعضها، وضع كافة المشاعر تحت عناوين كبرى تيسيرًا على أميتنا وجهلنا بعالمنا الداخلي، تمامًا كالطفل حديث العهد بالكلام الذي يشير إلى كل شيء بأربعة أقدام كقطة، فيندرج تحتها الكلب والقطة والحصان، بل والطيور، حتى ينمو إدراكه ويتمكن من التفرقة بينهم. وهكذا نحن نستخدم تلك الكلمات الفضفاضة لنصف حالات وجدانية مختلفة ومتباينة. كيف تشعر الآن؟ مخنوق. نستخدمها لأننا لا نستطيع التفرقة بين مشاعر الخذلان ومشاعر الحزن والإحباط ومشاعر العجز واليأس، بل ومشاعر القلق والترقب. كيف تشعر الآن؟ متعصب. نستخدمها لأننا لا نعرف الفارق بين مشاعر الغضب والحنق والاستياء، ولا نتمكن من إدراك خبرة التوتر والتأهب والنفور وغيرها، فعمدنا إلى هذه الكلمات المائعة ومرنة التشكل لنواري بها عجزنا
وغموض عالم خبراتنا الداخلية. الخلط الثالث: نخلط بين المشاعر والحدس. نخلط بين خوفنا وترقبنا لحدث ما، وبين إلهامات الحدس وانقباض القلب أمام خيارات قد تؤذينا. لذا ربما ننسحب من خطوات ربما كانت ستحمل لنا كثير خير، لأنه قد أصابنا بعض القلق فخلطنا بينه وبين الحدس، فظنناه توجيها داخليا يدفعنا للانسحاب، ولم يكن سوى خوفنا من فوات المؤتمل. تقول إحدانا: كنت كلما تقدم أحدهم لخطبتي أستشعر انقباضا بالصدر، فأظن أنها أثر الاستخارة فأرفض، وبعد التعافي أصبحت أقدر على فهم مشاعري والتعرف عليها، واكتشفت أن قبضة الصدر ما هي إلا قلقي على أعتاب علاقة جديدة، قلق الوجودي الطبيعي أمام معضلة الاختيار، وليست إلهاما ربانيا أو إشارة لمسير بعد الاستخارة. وحينها صارت علاقتي بالله وأقداره ورسائله أكثر نضوجا. الخلط الرابع: تحول المشاعر إلى لهفة إدمانية. نظرا لأننا لا نتمكن من التعرف على المشاعر، ونظرا لأن وجود تجربة شعورية كانت وكأنها تشعل أجراز إنذار داخلية تصيبنا بالتخبط، فيبدأ مخنا في تحويل هذه المشاعر إلى الشعور الوحيد الذي نفهمه ونستوعبه وندرك ما يريد، ألا وهو شعور اللهفة الإدمانية. وهكذا تصبح كل مشاعرنا اشتهاء إدمانيا، فحين نغضب نشتهي، وحين نحزن نشتهي، وحين نفرح نشتهي، حين نشعر بالرفض نجوع، وحين نقلق نجوع، وحين نتحمس نجوع، وكأن أدمغتنا أصبحت بسبب أميتنا الانفعالية لا تتحدث سوى لغة مكونة من منتوج أحادي الأحرف وهو اللهفة، وتصير عقولنا وكأنها ماكينة تفريخ للهفة والاشتهاء الإدماني. تدخل المادة الخام ممثلة في المشاعر اليومية العادية من جهة، لتخرج من الجهة الأخرى الناتج الذي لا نطق سواه، لهفة تلو الأخرى. وبدلا من أن نختبر الطيف الإنساني الواسع من المشاعر في حراكه اليومي، نجد أنفسنا عرضة لنوبات متتالية من اللهفة وقصف لا ينقطع من الاشتهاء. يقول أحدنا: كنت أظن قديما أن شهوتي عالية، وأن غريزتي الجنسية هي السبب الذي يجعلني أنغمس في مشاهدة الإباحيات ولا أستطيع التوقف، حتى علمت أن كل نوبات الشهوة تلك ما هي إلا مشاعري العادية التي لم أكن أستمع إليها حينها، فأخلط بين صوتها وبين نداءات الشهوة، وأن أي اشتهاء إدماني يصيبني إنما هو مشاعر لم أنصت لها. ولما بدأت أتعرف على مشاعري وأكتبها وأعبر عنها أحيانا، وكأنني أصبحت بالتدريج أخفف منابع الشهوة، فبدأت موجات الشهوة التي تضربني تخفت وتتباعد، وتصبح أيسر في التعامل معها. ويروي كريستوفر قصة أحد مرضاه المصاب بإدمان الطعام معلقا: إن المريض كان يؤول كل المشاعر وكذلك الأحاسيس الجسدية والداخلية كنوع من الرغبة في الطعام، سواء كانت القلق أو الشهوة، هي فقط لها ترجمة وحيدة: الجوع. ولما استطاع هذا الشخص التعرف على مشاعره وفهمها وإدراك الاحتياج القابع وراء كل شعور، ساهم ذلك في تخفيف النزوع للطعام والشهية الانفعالية، وهو ما يرتبط بالخلط الخامس. الخلط الخامس: ضعف الاستبصار الداخلي والجسدي بالأخص، وهي تلك الصعوبة التي نواجهها حين يسألنا أحدهم: ما الذي تشعر به الآن؟ ما الذي تشعر به حيال الأمر الفلاني؟ وكأننا نتوه في مشاعرنا بلا خرائط، لا نلتقط موجة ولا نجد سوى تشويش وتخليط. ويرتبط بهذا الأمر أيضا الميل الدائم للتأويل السلبي للمؤثرات الفسيولوجية والأحاسيس الجسمانية، فالإحساس يختلف عن الشعور في أن الإحساس يرتبط بالجسد. الإحساس دائما يحمل مكونا فسيولوجيا مثل ارتفاع ضربات القلب أو جفاف الحلق
أو سرعة التنفس أو تململ الأقدام وغيرها. وقد وجد أننا نميل إلى تأويل الأحاسيس الجسمانية بشكل سلبي، فنرى تلك التغييرات الفسيولوجية كنذير خطر، بل ينشغل بعضنا بتلك التغييرات ما إن تمر به حتى ينخلع عن محيطه الخارجي ويغرق في محاولة فهمها وتأويلها والتحكم بها. وانشغالنا المفرط بهذه التغييرات الفسيولوجية هو أساس الأعراض الجسدية التي تصيبنا بفعل الضغوط، وكذا أساس للتوهم المرضي والانشغال الوسواسي بوظائف الجسد، واعتبار أقل تغيير في طبيعتنا الجسدية المعتادة إنذار مرض خطير. واجبات عملية. كدت أسوق هنا قائمة بالمشاعر، ولكني شعرت وكأنني سأقيد تجربتك وخبرتك، لذا دعنا نفعل شيئا آخر. فعليك خلال الأيام الثلاثة القادمة أن تكتب قائمتك الخاصة من المشاعر. ستبدأ في تدوين أسماء المشاعر التي تعرفها، كل ما تعرفه من المشاعر أو ما سمعت عنه أو ما يمكنك أن تلحظه في مختلف المواقف، بأدنى حد 30 شعورا، واحتفظ بهذه القائمة. والآن انطلق إلى الواجبات العملية بآخر الكتاب. ستجد ورقة بعنوان مفكرا فعالية، وفيها ستتخير 3 لحظات كل يوم، وليكن في الصباح والمساء ومنتصف النهار، تقوم بعمل تصوير لحظي لحالتك الوجدانية، فتسأل نفسك: ما الذي أشعر به الآن؟ متوخيا محاذير الخلط التي ذكرناها. ثم سنكتب في خانة منفصلة الأفكار التي تنتابنا في هذه اللحظة بدون انتقاء أو ازدراء لأية فكرة، مهما كانت بسيطة أو عابرة أو بها علاقة مباشرة بالشعور. داوم على هذا الأمر لمدة 3 أسابيع، ولاحظ الأثر ودونه في يومياتك. صوت التعافي. ليس بإمكان أحد أن يتعافى بدون استخدام الكتابة، الورقة والقلم، أو ما قام مقامهما من سبل التدوين الإلكترونية، ولكن كل تلك التسويغات من قبيل. أنا بعمل التمرين جوه دماغي، أو بتعرف على مشاعري لكن مش بالضرورة أكتبها، كلها محض تبريرات من رحم الإنكار وطرائق للعقل الإدماني الجامد فينا، والذي يرفض الانصياع لما فيه دوائه، ويبحث دوما عن السبيل اليسير والأزق الملتوية والطرق المختصرة. أما هذا الطريق، طريق التعافي، فهو طريق بلا اختصارات ولا قفزات، هو طريق الحقيقة، سير حثيث داخل النفس برفقة القلم وفي نور مشاركة شخص آخر، علاقة تواصلية. وأول تلك الرفقة إنما تنشأ هناك على صفحات الكتابة اليومية التي لا تتخلف، فهجمات اللهفة لن تمنحنا فسحة أو هدنة، وهكذا علاقتنا بالقلم، لا موضع فيها للعطلات. الإدمان فشل لغوي ولغة بديلة، لا كلمات تعبر عن شعوري. وكما روينا في سياق الحديث عن المشاعر الأولية، فإننا نحمل داخلنا تلك الصدمة الأولية التي خبأناها داخلنا واختبأنا منها في الوقت نفسه، ولكن هذه الصدمة قد أصابتنا في مواقيت لم نكن فيها نتقن استعمال اللغة، وجاءتنا قبل أن نمسك أزمة التعبير. ألم غمرنا يفوق قدرة ألسنتنا على الحكي وعقولنا على التصور والإفصاح، أي إن المدمن هو شخص قد تجمدت لغته بألم جاءه عبر صدمة، إما أن الألم كان أبكر من قدرته على استخدام اللغة، أو أن الألم كان أعظم من قدرة اللغة نفسها على الإحاطة بها، فحدثت فجوة لغوية، انهيار لغوي، فاحتمل الفرد منها ألمه وكتمه، لا عن رغبة في كتمانه، إنما عن عجز لغته عن البوح وقصور كلامه عن البيان. الإدمان صرخة تم إجهاضها بالعجز، الإدمان ثغرة في اللغة، صرخة أجهضت أمام الحرمان والعوز دفعتنا إلى لغة بديلة نعبر بها عن ذلك اللا معبر عنه. وكانت تلك اللغة هي الممارسات الإدمانية نفسها، لغة رمزية تعبر عن الصدمة. فإن نادانا المجتمع لترك الإدمان فكأنه يطالبنا بالخرس، وكأنه يكمم أفواهنا قبل أن يمنحنا لغة بديلة. لذا
كان التعافي أيضا لغة بديلة نتمكن من خلالها من البوح بما لم نبح به، بما ابتلعناه عنوة وواريناه عجزا، لغة نتعلمها ونتشربها ونتعرف على أنفسنا من خلالها، ومع الوقت تقوم مقام اللغة الإدمانية المعطوبة وتحل محلها. وخلاصة القول، في البدء كانت صدمة انفعالية في مواقيت ما قبل قدرة اللغة، أعقبها استخدام لغة تعويضية ممثلة في سلوكيات الإدمان الرمزية للتعبير عن الألم وتنفيس المعاناة. والتعافي هو تعويض التعويض، هو العودة للغة الحقة للتعبير عما سكت عنه، وكأنه وفاء لدين البوح المؤجل، فلا نعود بحاجة إلى لغة الإدمان العرجاء. الإدمان خلل في الاتصال بالآخر. لا أشارك أفكاري لأني لا أريد تغيير عقول من لا يفكرون مثلي، أنا أشاركها ليعلم من يفكرون مثلي أنهم ليسوا وحيدين. جورج كارلين. الإدمان كفجوة علائقية داخلية. إن الأشخاص الذين عانوا من ارتباط ضعيف بالوالدين كانوا أكثر تعرضًا للوقوع في سلوكيات الإدمان بأشكاله، سواء إدمان جنسي مفرط أو إدمان للمواد الكيميائية أو اضطرابات الطعام، وذلك أكثر من غيرهم ممن حظوا بعلاقة مستقرة بذويهم. ونحن هنا ليس بصدد إلقاء اللوم، ولعلنا نتوخى ألا يستخدم الإنكار الإدماني فينا تلك الفكرة التي سنسوقها هنا للتنصل من المسؤولية عن تعافينا، أو لنستمرئ الاستمرار في جنوننا بدعوى أننا مجرد ضحايا ومغلوبين على ما أصابنا، وألا نتلبس تلك الفكرة المريضة المعيقة للتعافي. ليس بيدي حيلة، الإدمان أقوى مني، لست السبب فيما حصل لي. ماذا تنتظرون من شخص مر بما مررت به، والتي ليست سوى لعبة إدمانية في نفسها؟ والآن نعود إلى فكرتنا الرئيسية، الإدمان كخلل في الاتصال بالآخر، هذا الآخر نقصد به الآخر الأول في حياتنا، أولئك الأشخاص المهمون في طفولتنا الباكرة الذين قاموا بأدوار العناية أو الرعاية الأولى. هناك في تلك العلاقات الأولى حدث الخلل ونمى العطب وانقطع الرابط العاطفي. الإدمان هو بحث عن التحام تم إجهاضه مبكرا، أو احتياج لاتصال إنساني لم يسدد. سنجد تلك الفكرة سارية باشتراك بين من يعانق زجاجة الكحول في مساءات الألم بحثا عن ربطة نسيان، ومن يردد دائما لا شيء يحتويني مثل وجبة دسمة، ومن ينخرط في نوبة مشاهدة نهمة لأشخاص تتعانق وتتلاحم، ومن تخرج صباح فقد تشتري حزمة من ملابس وأحذية تمضي الليل في مرقصتها بالقياس. إن إدمان الطعام يتم رؤيته تبعًا لنموذج ديفيد مالان الدينامي، وقد ينجر هذا الفهم لينطبق على غيرها من الإدمانات. إن الشهية الانفعالية هي استعارة جسدية أو مجاز رمزي عن احتياج عميق للتواصل الإنساني، مع عجز عن التعامل مع متطلبات التواصل الإنساني الحقيقي. ونوبات النهم إنما تعبر فقط عن رغبة مفرطة في التواصل والاتصال بالآخرين. لقد حدث شيء ما في علاقاتنا الأولى، ليس بالضرورة أن يكون خطأ من والدينا، وليس بالضرورة أن يكون خللاً فينا، أو ربما جماع عوامل متعلقة بهم وبنا. ما يهمنا هو أن صدعاً ما قد حدث هناك في علاقاتنا الأولى، شرخاً ما في بناء الثقة المطلوب لنستدمج نموذجاً داخلياً للآخر المحبوب، وكأننا نحتاج إلى علاقة آمنة مستقرة في البدايات نتمكن من خلالها أن نأخذ نسخة صغيرة من هذا الآخر المحبوب ونخبئها داخلنا، ونجعلها قالباً لكل علاقاتنا المستقبلية، نموذجاً جوانياً ننطلق من خلاله لنصنع علاقة وأخرى. فماذا إن اضطربت هذه العلاقة الأولى لسبب ما؟ يتم إجهاض هذا الاستدماج، ولن أقول يتشوه القالب، فهذا ما لا يحدث في حالة الإدمان، إنما لا يتم تكوين تمام القالب ابتداءً، وكأن المدمن لم يستطع أن يحوز ذلك الآخر الأول،
ويستقر في علاقته معه ليتمكن من تكوين نسخة آمنة من وجوده داخله، نسخة تشكل الأمان فيما بعد. وكأننا في طفولتنا نتخيل أننا امتلكنا الأم أو الأب أو كليهما حين نحمل علاقة مستقرة معهما. هذا الامتلاك لموضوعات الحب الأولى هو ما يجعلنا نستدخل نسخة خاصة محمولة رمزية عنهما، نسخة تشعرنا بالثقة في العالم والأمان الداخلي. ويبدأ الخلل نتيجة تباين بين احتياجات الطفل وبين ما تقدمه البيئة ممثلة في الأب والأم، فجوة بين ما نريده وما نحصل عليه بالفعل، فيتم إجهاض هذه العملية المذكورة أنفًا، ولا تتكون نسخة داخلية من الآخر، فلا نستشعر الاستقرار في امتلاك موضوعات الحب الأول في فردوس الطفولة. وتبعًا لذلك فإننا نحمل ذلك المكان الفارغ، هذا الموضع من نفوسنا الذي لم يمتلئ بموضوع الحب، النسخة الرمزية من المحبوب. وهكذا نبدأ عملية ملء رمزي لها بموضوع آخر، وهكذا تتكون الشخصية الإدمانية. أي إن الشخصية الإدمانية هي إنسان قد حرم من هذا الاستقرار العلائقي الأول الذي يسد هذه الفجوة نسبيًا، فنشأ نوع من العوز والنقصان والحرمان الدائم، النقص الذي لا يمكن احتماله لأنه في الموضع الأكثر حميمية من نفوسنا، موضع الآخر الأول فينا، المحبوب الأبكر لنا. فنبدأ في عملية لهاث وملاحقة موضوعات رمزية بديلة نحاول أن نسد بها هذا الفراغ، موضوعات مؤقتة سريعة الزوال لا استقرار لها، تماما كعلاقاتنا الأولى تلك، وكأننا نعيد تخليق تلك الأحداث مرة تلو المرة، مستخدمين بديل عن الأم والأب، ممثلا في المادة الإدمانية، الطعام أو الإباحيات أو المخدرات أو الكحول وغيرها. وهذه الفجوة الصدع الأصيل داخلنا تماما كالشرخ في الكريستالة، لا تتجلى إلا تحت الضغوط، وتظهر أكثر حينما نتعرض للمحن والصعوبات، وبالتالي يزداد نهم الحل الإدماني في تلك الأوقات أكثر. الآن يمكننا أن نفهم ما الذي نفتقده في العلاقة مع الآخر، مع الإنسان الحي الذي يشبهنا، فإننا كبرنا ونحن نحمل هذه الفجوة داخلنا، وموضع الآخر في نفوسنا يحمل صدعًا، الشرخ مرتكز فينا لا في العلاقات، نحمله معًا أينما حللنا. ومع الوقت نبدأ في استخدام إحدى طريقتين لتجاوز هذا الخلل الداخلي ولعبور هذا الصدع في علاقتنا بالآخر الداخلي قبل الخارجي، وكلتا الطريقتين ستنتج العملية الإدمانية برمتها. أولاً، الاندماج المفرط، الانصهار، وفيه نحاول بشكل لاهث الاتصال بالآخر، الآخر البديل، نبحث عن تسكين شعورنا بالخواء والحرمان وفقدان الأمان عبر استعادة علاقة مع آخر هي شبيهة بالانصهار الأول مع الأم، علاقة التحام لا ينفك. ثانياً، الفرار المفرط، التخلص، وهي على العكس، رغبة في الفكاك، في الانفصال عن الآخر، غضب واستياء وفقدان للثقة ونزوع نحو العزلة، رغبة في الابتعاد والنفور والخوف من القرب. هكذا تتشكل العملية الإدمانية، فالآخر البديل يكون هو السلوك أو المادة الإدمانية، الطعام أو الإباحيات أو الكحول وغيرها. وعملية الاندماج تتمثل في ذلك الاتصال بالإدمان، يتمثل في نوبات النهم أو فترات المشاهدة الطويلة لالتحامات الأجساد في إدمان الإباحيات، وكأننا نحاول أن ننصهر في هذا الآخر المفبرك، هذا الآخر الصناعي البديل، مدمن الطعام. مدمن الطعام منا لا يلتهم وجبته، وإنما يتصل بتلك الأم التي لم يستطع أن يستدمجها داخله في علاقة مستقرة. ومدمن الإباحيات يشاهد من بعيد وبحسرة عميقة عاجزة دفينة تلك الالتحامات الحارة بين الأجساد وقبلات شغوفة تشبه الالتهام النهم لوجبة ما، كلها رمزيات بديلة لعملية الاستدماج المجهضة والاتصال الانصهاري الأول مع الأم
أو ما ينوب عنها في فردوس الالتحام المفقود، الرحم والكينونة الواحدة والحبل السري والرضاعة واحتضانها الحميم. ثم نذهب للطرف الآخر من النفور، ممثلا في الفرار المفرط، الانخلاع وقطع الاتصال مع الإدمان. نشاهدها في الاغتسال بقسوة بعد نوبة مشاهدة للإباحيات، أو صرخات التألم والوعود بعدم العودة. ونشاهدها كذلك في نوبات التقيؤ في حالة البوليميا، أو حتى في مواقيت الحمية الغذائية الرجيم الانفعالية القاسية. تمثل الشكل الآخر من العلاقة، التخلص والانفصال. ثم تعود الكرة ونعود نبحث عن الاتصال والانصهار، ثم انقطاع وانفصال، وتكتمل سلسلة الإدمان بأركانها. إن إدماننا يحمل تاريخا لخيباتنا وإحباطاتنا الأولى، تلك التي لم تسعفنا الذاكرة لتسجلها ولا اللغة لتصيغها، تاريخ الحرمان والاحتياجات غير المسددة التي حفرت ندوبها في نفوسنا الغضة، وبنائنا اللين كنقوش من لغة مغايرة، لغة سلوكية، لغة القهر والاستحواذ، لغة التكرار. الإدمان تكرار للعلاقة الأولى الممتلئة بالخيبة، وكأن نفوسنا قد خشيت من عدم استعداد الذاكرة الغضة وعجز اللغة، فكاد تاريخ الألم أن يندثر وينمحي وتنطمس معالمه، الألم الذي شكل شخصياتنا، فقررنا أن نحتفظ به بشكل مرضي كتاريخ بديل، تاريخ ينتقم من تآمر الذاكرة الهشة واللغة العاجزة بألا ينصاع لهما، فيصنع شكلا بديلا ليحتفظ بما حدث. الإدمان وتشوه العلاقات بالموضوع. والآن ندخل إلى مستوى أعمق من تلك اللغة الإدمانية في محاولة لفهم أبجديتها، فإنك لا تستطيع أن تتعامل مع من لا تفهم لغته، ومحاولة منا للتواصل مع المدمن فينا إنما نسعى لتفكيك تاريخ نشوئه داخلنا. تتكون النفس في برعمها الأول مما نسميه العلاقات بالموضوع، والموضوع هنا هو موضوعات الحب المبكرة في حياتنا، الأم والأب والإخوة. أي إننا نطلق على الآخر اسم الموضوع. لماذا؟ لأنه لا يكتفي بأن يكون الآخر في الخارج في حياة الطفل، وإنما يتم استدماجه في الداخل كما شرحنا، وتكوين صورة داخلية عنه في نفس الطفل، نسخة مصغرة تصبح جزءا من كيان الطفل نفسه. فالطفل الناشئ لا يعرف العالم، وإنما يتعلم عنه عبر استلهام تعاملات الآخر مع هذا العالم، وكذلك لا يعرف نفسه، وإنما يتعرف عليها من خلال تعاملات هذا الآخر معه. إننا نستمد صورتنا عن أنفسنا من عيون آبائنا وأمهاتنا، حتى من قبل أن نتعرف على وجوهنا في المرآة. نتعرف على نظرة المحبة والرغبة والقبول والحفاوة في عيني الأم، والموجهة ناحيتنا في ابتساماتها حين ترانا، حتى من قبل أن ندرك أن هذا الجسد في المرآة هو جسدنا، بل نظنه في البدء طفلا آخر جاء ليلتهم نصيبنا من الحب، وغريما جاء ليحوز الأم، فردوسنا الذي نمرح فيها برغد. أي إننا لا نعرف أنفسنا ابتداء، وإنما نعرف الآخر ونظرته ورغبته، ومن خلالها نكتشف أنفسنا. وحدها الأم أو الأب هي من تخبرني بأن هذا الجسد في المرآة هو أنا، فأتعرف على ذاتي عبر عينيها. إننا ندرك الموضوع قبل أن تتكون الذات، وذلك ما يبين لنا فداحة وأهمية العلاقة بالآخر في بداياتنا المبكرة. وهنا تحدث خطوة شديدة الأهمية في تكويننا والنابعة من الاستدماج، وهي تكوين العلاقات الداخلية بالموضوع كصدى للعلاقات الخارجية واستدماجها داخلنا، وتكوين البناء النفسي برمته فوق مجموعة من العلاقات الأولية بالموضوعات المبكرة. دعنا نشرح الأمر أكثر ونبسطه. كل لحظة نمر بها مع الآخر في طفولتنا المبكرة يتم حفرها ليس فقط في ذاكرتنا، وإنما في تكويننا، عن طريق استدماج نسخة منها لنتعرف من خلالها عن أنفسنا. أي إننا لا نكتفي بحضور الحدث
أو معايشته أو تكوين ذاكرة إجرائية أو تاريخية عنه، وإنما نستمد منه تصورًا عن ذواتنا ورؤية عن أنفسنا، كما استمددنا رؤيتنا عن أجسادنا من الآخر، أي إننا لا نستمد نسخة من الآخر فحسب، بل نحتفظ كذلك بنسخ من مواقفنا معه تسهم في تعريف علاقتنا بالعالم بأسره. وهكذا فإن هذا الموقف الذي يوقفني فيه أبي وينهرني بعنف ويمزقني بانتقاداته لا ينحفر في ذهني كذكرى أستدعيها فأتألم، إنما ينحفر نسخة من الموقف وبنيته وعناصره داخل بناء نفسي أكون فيها متهما يدافع عن نفسه، يشعر بالرعب والذنب وخوف العقوبة، والآخر ينحفر داخلي كمعاقب وجلاد وقاد شديد الصرامة يحاكمني على تقصيري. وهكذا يمر الموقف في الخارج، ولكنه لا يمر بالداخل، فقد انحفر في بناء نفسي فيما يسمى العلاقات بالموضوع كنموذج مصغر أتعرف من خلاله على نفسي والعالم، فأنا قد أصبحت بتكرار المواقف من هذا النوع متهما ومقصرا ومذنبا، والعالم الآخر أصبح قاضيا وجلادا يمكنه تهديدي واضطهادي. ثم يمر بي موقف آخر، أقف قبالة أم يملأها الإحباط والرفض وتستشعر عدم الرضا عن نصيبها من الأبناء، وتقارنني بابن خالتي الذي صنع وصنع. أنا الآن أشعر بالخزي والعار وأتمنى لو أتوارى، وفي ذات الوقت أشعر بالغيرة، فقد حاز شخص آخر ما فقدته لتوي وهو رضا أمي وقبولها، فيتم استدماج هذا الموقف وينحفر في موقعين، الأول ذاكرتي ونسخة أخرى في كيان النفسي ذاته في موضع العلاقات بالموضوع، لأستمد منه تصوري عن نفسي وأتعرف من خلاله على ذاتي، ويضيف نفسه كمرتكز لتكوين نظرتي عن نفسي والعالم. فأنا الآن لست على المستوى المطلوب، ولست مستحقا للمحبة والقبول، والآخر يستصغرني ولا يقتنع بي كما أنا. ينبغي علي أن أتخلص من ذاتي وأبحث عن ذات أخرى لتعجبه. وهناك موضوع آخر، وهو هذا الآخر ابن خالتي الذي بإمكانه أن يقنع ويرضي من أحب، أمي، هذا الذي تفوق علي والذي بإمكانه أن يسرق مني القبول والمحبة. وهكذا يصبح العالم بالنسبة لي مكونا من آخر أحبه ولا أستطيع أن أجعله يحبني، وآخر منافس ومهدد يستطيع أن يختلس مني محبة من أحب. وهكذا تمر المواقف ذات الحمل الانفعالي الكبير واحدا تلو الآخر، وأنا أستمد منها معرفتي بنفسي والعالم، ويتكون بنائي النفسي بأسره من تلك المواقف. ولنتخيل الأمر أكثر، فإن قلنا إن وحدة بناء المادة هي الذرة، أي إن العالم المادي الذي نراه هو في أصله المختزل، ومكوناته الصغرى يتكون من ذرات مترابطة. وإذا قلنا إن وحدة بناء الكائن الحي هي الخلية الحية، أي إن تلك الأعضاء المعقدة فينا تتكون بنى متراكبة من وحدة واحدة وهي الخلية الحية. وبالقياس يمكننا أن نتصور أن الذات في تكوينها النفسي إنما هي بناء معقد ومتشابك ومتشعب، ولكنه في البدء قد تكون من بناء من الوحدات الصغرى والمسماه العلاقات بالموضوع. كل وحدة منها تتكون من صورة للذات، فكرة عن نفسي أو دور ألعبه، صورة عن الآخر، تصور عن الآخر أو العالم أو دور يمثله الآخر، وشعور وعاطفة ووجدان ينبت في تلك العلاقة. ويمكننا تخيل الذات كشبكة من تلك المثلثات المكررة، وكأن نفوسنا تتكون من حزم متراكبة ومعقدة من تلك البؤر الثلاثية، وكلما كانت العلاقة مع الآخر أكثر استقراراً ومظللة بالقبول، كلما كان السلام الداخلي وثبات الصورة الذاتية وهدوء الحالة الوجدانية والقدرة على التكيف مع الظروف. ولكن بعضنا يمر بتلك الظروف
التي لا يكتفي فيها الآخر بحرمانه من القبول والمحبة فيؤدي إلى فراغ موضع الآخر من نفسه، بل يمنحنا تجارب تشوه موضع الآخر من نفوسنا. وبالتالي تتكون هذه النفوس الإدمانية من مواقع فارغة لا يملأها سوى الإدمان، ومواقع أخرى شائهة تحكم علاقاتنا كلها سواء بالإدمان وغيره، لتقوم علاقاتنا على الخوف والذنب والتأرجح وعدم الاستقرار، ويصبح بناؤنا النفسي مزيجا من فجوات فارغة لغياب التمثيل النفسي للآخر في نقاط منه تجاورها مواطن قد حدث بها التمثيل، ولكنها تمثيلات شائهة تحتشد فيها المشاعر والوجدانات السلبية والمؤلمة. ويتكون هذا البناء ليحكم عالمنا بأسره، وأصبح كل شيء يحدث بالخارج إنما يحمل صدى داخليا أستخدمه بشكل لا واع لاستعادة تلك العلاقات الأولى وما ارتبط بها من تصورات ووجدان، حالة شعورية وذهنية كاملة. ففي اللحظة التي أقف فيها وأنا بالغ في امتحان الشفوي يسألني الأستاذ بعض الأسئلة وينظر لي نظرة ما تعيد استحضار الموقف القديم بأسره، فيغمرني الوجدان المتصل بها، وهكذا أرى نفسي في هذه اللحظة المذنب المتهم الذي يتم محاكمته، والآخر يمثل الأب القاضي الجلاد الذي يحاكمني. ويتحول الموقف من امتحان شفوي ببضعة درجات إلى محاكمة عنيفة تهدد وجودي وتستدعي مشاعر الذنب والتقصير. وفي تلك اللحظة التي تواجهني زوجتي ببعض غضبها في مشاجرة زوجية معتادة، ثم إذ بها تقول: لقد اشترى زوج صديقتي لها كذا بيوم ميلادها، وكأنني أنخلع عن الموقف الفعلي ليتم تفعيل المثلث الداخلي بي في المثال الثاني، فتصبح الزوجة هي مثال الأم المحبطة التي تراني ناقصا، وأصبح أنا الابن غير المستحق للحب، ويصبح زوج الصديقة ممثلا لابن خالتي القديم الذي يهددني بسرقة المحبة وحيازتها لنفسه، ويغمرني حينها وجدان الخزي والعار والغيرة الذي ربما يستفز غضبي وعدائيتي ويحول النقاش من مشاجرة زوجية معتادة إلى صراع عنيف متصاعد قد يودي بالعلاقة بأسرها. وكأننا لا نتعامل مع العالم الخارجي المنفصل، إنما مع نسخ مصغرة منه مستمدة من دواخلنا وتجاربنا وحفريات الذاكرة المتألمة فينا. وهكذا يمكننا فهم تلك الفرضية التي نسوقها كثيرا في هذا الكتاب، أن علاقاتنا الأولى تشكلنا وتشكل عالمنا، وتحمل نقوشا على جدران نفوسنا وأحافيرها في أعمق بقعة من أرواحنا. صوت التعافي. ونكرر أننا لا نسوق مثل هذا لنرتدي دور الضحية ونرسف في عقلية رثاء الذات. يا عيني علي، هم المخطئون وأنا الضحية البريئة. فلعق الجراح وارتداء عقلية الضحية جزء من العملية الإدمانية، لذا اخلع عنك ثوبه. إنما فقط نحاول أن نفهم ما حدث، لا لنسوق الاتهامات أو نبحث عن مسؤول سوانا، فلن يفيدنا كل ذلك بشيء سوى بالتنصل من مسؤوليتنا عن التعافي. إنما نحن فقط نحاول أن نفهم ونعي تكويناتنا لنقطع الطريق على تلك المواطن الشائهة من نفوسنا، لئلا تمارس تحكماتها الخفية في سلوكاتنا وتقدم أنفسها كنصوص خفية تحكم عالمنا ونسميها أقدارنا. من محاذير التعافي استخدام أفكار فهم الإدمان في تعميق تغلغل الإدمان فينا، ففكرة الصدمة الأولية كمكون للإدمان يستخدمها مرضنا ليلقي اللوم خارجا ويتحرر من تبعات المسؤولية، ويبقى في عقلية الضحية أو عقلية الاستياء من الأقدار. لماذا أنا بالذات؟ وكلاهما لا يفيدنا مطلقا، ولا يمكن أن يتم تعافينا ونحن نحمل عقولا ملوثة بتلك السموم. وإنما المخرج في تبني عقلية مغايرة قد تبدو أنها تحمل بعض المفارقة الجدلية بين طياتها،
وقد يصعب أحيانا المحافظة على توازن قطبيها والممثلة في نعم. لست مسؤولا تماما عن وجود مرضي، ولكني مسؤول تمام المسؤولية عن تحمل تبعاته، ومسؤول كذلك عن التعافي منه. ويا لها من مفارقة، ويا له من تناقض قد يبدو ظاهريا لمن لم يتشرب الفكرة ويتعمق فيها. ولكن أوليس الإدمان مرض المفارقات؟ أولسنا نحن ممتلئون حتى نخاعنا بالمتناقضات؟ فأنى يكون التعافي أقل مفارقة وقد وجه لأمثالنا من أهل الاستقطاب الداخلي والتمزق بين المتقابلات الداخلية والعوالم المتصارعة فينا. وهكذا يمكننا أن نفهم المشهد الإدماني برمته. فما حدث في قاعة الامتحان مع الأستاذ كتكرار لعلاقتي بأبي، وما حدث مع زوجتي من ثورة غضب عارمة كإعادة استحضار لمشهد خفي لا واع يدور في نفسي، هو بالضبط ما يحدث مع الإدمان. فالسلوك الإدماني أو العلاقة بالإدمان كلها مسرح واسع لإعادة تفعيل كل هذه العلاقات الداخلية المؤلمة بالموضوع. فهناك في علاقتنا بالإدمان نخبئ كل معالم علاقات الخيبات الأولى. دعنا نخوض مع بعض الأمثلة. تلك الفتاة المصابة بفقدان الشهية العصبي، الوجه الآخر للإدمان والاستحواذ، هي قد تظهر لنا ظاهريا وكأنها تزيح الطعام عن حياتها رغم هوسها به، ولكن تلك هي اللغة الرمزية للألم العميق المخبوء فيها. فتلك هي علاقتها بأمها، علاقة تقوم على الرغبة في الأم وطلبها والاحتياج الجم إليها حد التعلق المفرط، ولكن ربما قد قوبل هذا الطلب برفض أو خذلان وانسحاب، فامتلأت الفتاة حنقا وغمرها الاستياء، وحاولت أن تخلع نفسها عن تورطها في محبة الأم المنسحبة أو الرافضة أحيانا، فأنشأت هذا العالم البديل الذي يمثل الطعام فيه الأم. يمكننا أن نتخيله كشخصية بديلة في عالم موازن، وهو عالم الإدمان، يلعب فيه الإدمان شخصية شخص ما من الحياة الواقعية، وهنا الطعام قام بدور الأم. ونظرا لعجز هذه الفتاة عن التحكم بالأم ومحبتها وقربها وبعدها، قررت أن تزيح علاقتها بها ومشاعرها نحوها إلى شيء آخر، شيء يمكنها التحكم به، وهو الطعام. وقررت أن تتعامل مع هذا الاستحواذ والشغف برد فعل عكسي، بإزاحة تامة لهذا الطعام الأم من حياتها رفضا لوجودها فيها، ولسان حالها في حبكة بعيدة تماما عن وعيها. ربما لا يمكنني أن أزيح أمي أو أنتقم منها بأن أضع بيني وبينها كل تلك المسافات، ولكن يمكنني أن أحب الطعام محبتي لها ثم أزيحه وأرفضه كما رفضتني، فيكون فقدان الشهية هو قطيعة رمزية مع الأم. وأحيانا يكون هذا الرفض هو رفض لأن تشبه أمها، رفض لسلطة الأم، رفض لهيمنتها، رفض لتحكمها، فقوبلت الأم الرمزية الطعام بالرفض المقابل. وأحيانا تتحول هذه الفتاة إلى أن ترفض الأنوثة بذاتها لتقاطعها مع الأم، ترفض النمو والتحول إلى أن تكون امرأة، وكأنها عبر تجويع نفسها تحاول التمسك بالطفولة والجسد الطفلي لخشيتها المفرطة ورفضها الدفين للأم، لا تريد أن تتحول إلى امرأة تشبه أمها، وهكذا تنسج وجودها وعالمها وأعراضها حول تلك الرمزية. وفتاة أخرى على العكس مصابة بنهم الطعام تمر بنوبات من الأكل المفرط التي يعقبها شعور بالذنب والامتلاء والرغبة في التخلص من هذا الامتلاء عبر القيء أو الرجيم القاسي. وقد وجدت إحدانا بعد سبر طويل لذاتها أنها في الحقيقة إنما تعامل الطعام بازدواجية المشاعر نفسها التي تستشعرها اتجاه أمها، فهي تحمل اتجاه والدتها مشاعر متناقضة، فجزء منها يهوى أمها ويتعاطف معها، وجزء آخر من نفسها يرفض هذه الأم، فتراها شخصية منبطحة ضعيفة وخاضعة.
ثم تطور الأمر بمرور الوقت لتحمل الشعورين نفسهما اتجاه ذاتها، فهي ترى نفسها قد حملت بعض صفات الأم العاطفية، لذا فهي تكره هذا الجزء من نفسها، وفي الوقت نفسه ترى أن هذه السمات دلالات للطيبة والنقاء فيها، وأن العالم هو الملوث. العالم هو من لا يستطيع قبول هذه الصفات لخلل فيه لا فيها، فتحاول التمسك بها، فهي ممزقة بين قطبين شعوريين في علاقتها بأمها، جزء يهوى وينبغي الانصهار معها في علاقة حب تعيدها للفردوس الأمومي، وجزء ينفر ويأنف ويرفض تلك الأم الخانعة المنبطحة، وممزقة كذلك اتجاه نفسها بين شعورين: شعور قبول للذات مع رفض للعالم، وشعور مقابل فيه احتقار لتلك الذات وقبول للعالم الواقعي بخشونته. كل تلك الصراعات المبكرة ربما تم نسيانها أو إزاحتها نحو لا وعيها، وتم استبدالها بتلك النقوش الرمزية المتمثلة في العلاقة بالطعام، فكانت العلاقة المتناقضة بالطعام بين القرب والبعد تمثل في الوقت نفسه العلاقة بالأم والعلاقة بالذات معًا. وتلك اللحظات من النهم تمثل الرغبة في الانصهار، الرغبة في قبول الذات والاحتفاظ بها والاتصال بالأم، وربما لهذا كانت تزداد نوبات النهم لديها بعدما تتعرض للرفض أو الخذلان، وكأنها تحتوي ذاتها حينما تحتوي كميات الطعام داخلها. ونوبات النفور والرغبة في التخلص من الامتلاء تمثل الجزء الآخر الذي يسعى إلى التدمير لإزاحة هذه الأم من داخلها، الجزء الذي يرفض أن يشبه الأم، الجزء الذي يسعى إلى التخلص من الجزء الخاضع والخانع من الذات. وهكذا فالنظرة السطحية قد ترى مشكلة مع الطعام مشكلة كميات وحمية، أما النظرة المتفحصة فيمكنها أن تكتشف تاريخنا الشخصي برمته في علاقتنا بطبق نلتهمه في المساء ونتمنى التخلص منه بعد ساعات. وهذا الشاب المنغمس في مشاهدة الإباحيات قد يراه البعض مجرد ولد فلتان أو شهواني يحتاج فقط إلى بعض الوعظ أو التوجيه، أو ربما بعض التوبيخ وقوة الإرادة، ولكنه في الحقيقة يخبئ تاريخ جروحه وآلامه في تلك العلاقة هناك مع الصورة والمشهد. قد استكشف يوما أحدنا قصته بتلك النظرة، فاكتشف أنه هناك في تلك العلاقة مع الإباحيات إنما يكرر ألمه وقصته، ويعيد تخليق أعمق منطقة من جرحه. هذا الشاب الذي لم يجد نفسه يوما جديرا في عين أبويه، غير جدير بثقتهما، غير كاف لفخرهما، غير مستحق لرغبتهما وحفاوتهما واعتزازهما، ولكن غيره كان دائما جديرا بإعجابهما. تلك المقارنات المتكررة التي كان يجريانها مع أصدقائه وأبناء عمومته كانت لصالح الآخرين دائما، فنشأ شاعرا بنقص عميق، نقص بكينونته، نقص بقدراته، ونقص برجولته، وكل هذا كان يؤلمه بشدة بمجرد تذكره، فقرر أن ينسى الأمر ويزيحه عن انتباهه تماما، ولكن هذا الألم كان يشكل هويته برمتها، فكيف ينسى المرء نفسه؟ لذا وبشكل لا واع قرر أن يخبئ الفتى قصته بمعزل عن الذاكرة وعن اللغة، قرر أن يخبئها في سلوك إدماني يقول هذا ولكن دون ألم ودون إفصاح فاضح عما يحمله داخله. وهناك كان المشهد الإباحي يخبره بكل هذا، ولكن بشكل ممتع وغير موجع. فهناك في المشهد امرأة تنظر إليه بإغواء وتشف، وكأنها تمنعه نفسها، تظهر له كل مفاتنها ولكن دون أن يتذوق منها شيئا، امرأة تحمل كل ما يريد، ولكن علاقته معها في الوقت نفسه تقوم على الحرمان، على الحاجة غير المسددة.
وتلك المرأة التي تمثل الرغبة والحرمان معا لم تكتفي بهذا، وإنما هي تواقع رجلا آخر يمنحها متعتها، وكل المشهد يقوم على تجل لأمارات استمتاعها برجل آخر. على الفتى الآن أن يشاهد امرأة جذابة بالنسبة إليه، اختارها من بين عشرات الصور تحمل كل الإغواء وتمثل كامل رغبته، تقف من وراء شاشة وهو حبيس غرفته، لا يستطيع أن يمد إليها يدا ليلتقطها أو ليداعبها، ثم هي تواقع رجلا آخر والفتى يشاهد، والمشاهد تثيره وتقضي شهوته حول هذا المشهد. ليس هذا فحسب، فالفتى وهو يشاهد إنما يرى رجلا منتقى بعناية في صناعة تتكلف ملايين الدولارات، رجلا بسمات ذكورة استثنائية، بجسد ممشوق وقضيب ضخم وانتصاب لا يلين ومدة مجامعة تتحدى القدرة الإنسانية وبراعة أداء لا يمكن أن تضاهي، لذا لا محالة يقارنه بنفسه ويقارنه بأدائه الجنسي وتكوينه الجسدي، ويربط ذلك كله برجولته، فينهزم ويتعمق شعوره بالعجز والنقص. المشهد في عمقه مؤلم للغاية، المشهد يحمل الحبس والحرمان والجوع والإثارة والاحتياج الغامر اللامسدد والغيرة والمقارنة والانهزام، ولكن هذا المشهد يرتبط بردة فعل جنسية، لذا هو يضع كل هذه المعاني المؤلمة في إطار مخفف وممتع. لقد منحه المشهد حلا سحريا أن يتذكر كل شيء ولكن دون أن يتذكر، وأن يضع كل آلامه في إطار خفيف يمنحه المتعة. لقد منحه خديعة الذات وتخديرها، لذا هو يسقط فيه دائما مهما حدث نفسه بأنها المرة الأخيرة، وإلا فكيف يهرب الإنسان عن نفسه وعن ألمها الدفين؟ وفي تلك الأقاصيص الصغيرة وغيرها الكثير سنجد تلك الفكرة التي غامرنا بأن نسوقها، والتي تقول إن الإدمان ليس كما نتوهمه وتتوهمه مجتمعاتنا مجرد خلل أخلاقي أو حتى مجرد اعتماد كيميائي، إنما هو تأريخ خفي لألم عميق، ألم علائقي، ولغة بديلة، لغة رمزية ماكرة في خفائها، وكأنها فيلم يحاول المرور بمعان ودلالات فيضعها في إطار الرمزي هربا من الرقابة. إننا نهرب من رقابة اللغة ورقابة الذاكرة ورقابة عدم احتمال الألم، فنواري تلك الآلام وحكايانا القديمة التي شكلتنا في هذا السيناريو الرمزي الذي يلعب كل عنصر فيه شخصية أو علاقة أو شعورا قديما، وإن التعافي ليمر دائما بمرحلة من فك هذه الشفرة وإحالة الرموز إلى أصولها ومرافقة إدماننا لنستمع لرسالته التي يخبئها عن الجميع. وكأن الإدمان ذلك الذي أرهقنا وأزهقنا يحاول أن يوصل لنا رسالة ما، يقرأ تاريخنا وتاريخ إحباطاتنا كل يوم وفي كل ممارسة وكأننا لم نكن نفهمه بالأمس. وفي تلك الرسالة سنجد رحلتنا وسرديتنا وتاريخ الخذلان الذي مررنا به، والأهم من هذا كله فإننا سنجد إشارات لتلك الاحتياجات التي لم تسدد، وكأن الإدمان حالة من الحداد على فقد قديم، على شرخ في علاقة، وتماما كما يعيد الناس تمثيل الفقد في كل ذكرى سنوية ويعيدون قراءة المشهد ومشاهدة الحكاية التي تخصه، فهكذا نحن نفعل مع ذلك الفقد عبر الإدمان، إعادة تمثيل للمشهد الأول للألم والوجع، وكأن كل ممارسة إدمانية هي احتفالية فقد، وكأنها مرثية استعادة لذكرى مشفرة للألم، حداد على كل تلك الاحتياجات التي لم تلبى. وإن أول التعافي هناك في التعرف على تلك الاحتياجات وملامح جوعنا وعوزنا وحرماننا، لنبدأ بتسديده بطرائق أخرى، وحينها ستخفت سطوة المشهد المسرحي الرمزي في الممارسة الإدمانية،
ولن نعود بحاجة لتلك الإعادة المكررة مرة تلو الأخرى للرسالة التي لم نرد أن نواجه بها أنفسنا. الإدمان كعقاب ذاتي. يقول أحدنا: تعلمت أنني لم أعد أحتاج إلى صوت أبي الذي يخبرني بأنني بلا قيمة، أو إلى صوت أمي المتأففة من وجودي بأسره، فقد تبنيت هذا الصوت وأصبح لدي نسخة داخلية منه. قد صرت أخاطب نفسي بالطريقة نفسها، وأحادث ذاتي بالعنف والانتقاص والإساءة نفسها. كنت وكأنني أعاقب نفسي في كل مرة أسقط فيها. كنت أخرب حياتي بممارساتي، وكأني أتعمد إفساد عالمي كله. أحيانا كنت أشعر وكأن داخلي قوة تدميرية ترغب بشدة في تحطيمي، ولكن هذه القوة ليست منفصلة عني. هو أنا من يدمرني بكل تلذذ.